كميت صنعوا كبرات خطاتلتي نزعلت زبلنا يو حدث زينا نفصامتات نحينا قريبنا لنا كتكاتلو بخبر عدل هاجراويان كوبانياتات جبسي أبصرجياتات دلدلات منقدي بابور ودبات بحر مريتن ناي لوجستيك بوتاتات معرف ونفرتن كال أتزر كبون بروجكتات بتودداري وغازل على درجات صفتن أبوشتي كبرا وسان إرتراز سابر ناي جزي سالدان مسرح ملو مدلوات غيران مهلاوان تقاليسو بريزيدنت عبد الفتاح السيسي مس هاجرات أفريقيا درجة متحبار هاجر نمعواي نفتن لمعات كتماتات جبسي مس إرترا التركبان أفريقياويان مشارختي أبزو تفالالي عودتات مخفال بزغربو تزاز مسارات أوشتي منستري مقعازيا مس أفريقياويان مشارختي متحبار نمس فحزلو صنعتو فاينت زنس أبارق متحبار جبسن أفريقيان أبصلات مقعازيا زحقز فلوي كفلي تدالي كمزلو منستر مقعازيا جبسي ليتنال جنرال كامل الوزير أبتا هاجر تاريكاو نايس رحمي بصح نزك كايدن العلوي لوغ إرترا أفليتو بمسارات منستري مقعازيا جبسي أبتا أخيبا بروجكت مسارتاوي تحت غرسي لمعات بروجكتات بابور ودباتن أبزقبر متحبار كم أون فريات إرترا بنقدي مراخب جبسي أبيلو ناب جبس انكالوت هاجراتن نمقعاز ويون أبتي رئيسي تفريات جبسي ناب إرترا نمل أخكم محلال في مأكل بجبس أبيلو ناب إرترا أوحوث ناي مقعاز ملكات متحبارات بصافي حكم زاتايوت أبصابات منيستر يقلز منيستر مقعاز عليتنا الجنرال كامل الوزير أب إرترا بروجكتات مسارتاوي تحت غرسي لمعات أم تكبار نزنت فو هاجراويان كوباناتات هاجرو مولو دلونتا نلوغ إرترا بسيرو منيستر كامل اتمدلوات إذن كوباناتات أبصرجياتات دلدلات منقدي بابور ودبات بحر المريتن ناي لوجستيك بوتاتات معرفون فرتن كالوت زركبون بروجكتات بتودداري واقع بزر على درجات صفتن هاجراو كبرو وسن بزسبر ناي جزي سالدان مسرح بزرزر مدلواتن قليسو جبسي نزع قداسي اندستري زخاون رولين ستوك أبسرعتات منقدي بابور كتماتات نزت قامو بابورات كم بابور تحت مريت أكالات نمفراي فوليات فابريكاتات كم زلواز تغسى منيستر كامل نلوغ إرترا مس مدبات لمعات إرترا زساما معناي متحبار عدلات نمدهساس لوغ حالفتي فوليات هاجراوان كوباناتات جبس أويان أفورتي أبقاربا أوان ناب إرترا كبس حدولو مخانو حبيروهم إيران كلتا نراديز عنا مراخب كامس أبو هرمز مليسا مس إسلاماوي حلوة ثورة إيران متأثار زلو مع خنزينة تسنيم أبحري إيران دحري زقات صلاة إجدا عطقات حالتات إيران تمالخ للتتوسخ مراخب نلادي بمس أبو هرمز كي حالفان دحريت مليسا تسنيم إذن كلتا مراخب أب تحتي بانديرا بتسوانان أنغولان زقو عزاز نبرا كوانتو نبرا بسانكي إواناوي سقوم تعطقات حالتات إيران من قدك غيران دحريت كملسان كمزتا قدلا يتأكس أمريكا أودبات إيران زنبرتو إجدا كساب التلعل مس أبو هرمز عسو كخون مخانو إيران قليس أيا مرباب حابريتا مكتال مراخب مارين ترافيك أبزو أوان زيبت مس أبو زحالفت مركب كمزي اللازر يمثل بوزحات جن أبزوريا وشمت بفلاي أجمع بحري عمان إماراتن ملحق زدربا يمثلا كم زلوا وانت قاليسو مراخب بحري بتو وساني مس أبو ما ينكسا عسا كنت نبرا تهيران داقي مانت مسمر ما يكتعز ومخانا مسافلت اتقن أزيو تزحا حيلو إيو حيالو مراخب ببروجكت لايت كمز تهارمان حانتي مركب دما بقدام بجلابو تبنجان إيران كمز تتخلان تقاليسو أزو خامزيلو نهالو إيران أمس أبو هرمز نزركبا مراخب چاينا مرجعت هب كمزلا زقلس وصابات أبتو زباز غير زلو جيوبوليتيكاوي دايناميكسن استراتيجيكاوي شركناتن زاقول لحموهانو تقاليسو مس أبو هرمز حدا كابتم أب عالمنا أزيم وساني زخونو مسمرات مراخب بمخانو أب عالماوي دحنات ساعات ما أخلاي درجة خويني يغطلالو زخونا يخون زقمات عدلو ويبمرو تبس حنات كابتم كالأتن النقدي أبز مايات زمركوسو أحزاب صغفتات أحريرو يركب أمانغو إيران چاينان إن عبيز خير زلو متحبار بفلاي كلتين هاجرات مس معراباويان حالتات وطري أبزو عزلو زلو أوان زعامق قطباون بوليتيكاون متأثارن زنس أبارغيو نچاينا رقو مسمرات ساعات وحس أزيو أقداسي كخاونن كلا إيران دما أمانغو إقران تنسلون أبز حيال محزنة تتكاميتيا
يخون امبر كم زأمثلة معبالتات كابتم كالوت عالميان تጻወቲ بفላይ كا أمريكان مشارختان بنጻነት مقعاز كم أقداسي غيروم يمزرئዎ ዘይምርጋእ ክውስኽ ይኽእል እዩ እዚ ኩነታት ከመይ ገይሩ መስመራት ባሕሪ ቁጠባዊ መስመራት ህይወት ጥራይ ዘይኮነስ መሳርሒ ጂኦፖለቲካዊ ጽልዋ ምዃኑ ዛጉልሕ እዩ ወጥሪ እናቐጸለ ኣብ ዝኸደሉ ዘለሉ እዋን መጻብ ሆርሙዝ ትኹረት ኣህግራዊ ኣቓልቦን ስትራቴጂካዊ ውድድርን ኮይኑ ይቕጽል ኣሎ ካብ ኩናት ማእኸላይ ምብራቅ ከይወጻና ኣብ መንጎ ኣሜሪካን ኢራንን ከም እውን ኣብ መንጎ እስራኤልን ሊባኖስን ዝተኻየደ ተኽሲ ደው ምባል ዝቕጽል ዘሎ ይመስል እንተኾነ ኣብ ሊባኖስ ሞት ዘስዓበ ብርክት ዝበሉ ክስተታት ከም ዘለው ተገሊጹ ኣብ ደቡባዊ ሊባኖስ ሓይልታት ምክልኻል እስራኤል እቲ ተኽሲ ደው ምባል ካብ ዝግበር ንድሓር ክልተ ወታደራት ከም ዝሞቱ ይገልጽ ማዕኸን ዜና እስራኤል ሳጅን ባራክ ካሊፎን ብዓርቢ ህንጸታት እናዓረገ ብዘጋጠመ ፍንጀራ ከም ዝሞተን ካልኦት ሰለስተ ወታደራውን ከም ዝቆሰሉን ይሕብራ እቶም ወተሃደራት ዝጓዓዙላ ዝነበሩ መኪና ብነታጊ ከም ዝተሃርመትን እስራኤል ድማ ነቲ ነታጊ መዓዝ ከም ዝተቐመጠ ንምርጋጽ ክትምርምር ምዃናን እዚ ድማ ንውዕላት ተኽሲ ደው ምባል ምጥሓስ ክኸውን ከም ዝኽእል ማዕኸን ዜና እቲ ሃገር ይገልጻ ኣብ ሊባኖስ ምስ ግዝያዊ ሓይሊ ሕቡራት ሃገራት ዘገልግል ዝነበረ ፈረንሳዊ ዓቃዊ ሰላም እውን ኣብ ሊባኖስ ከም ዝሞተ ተገሊጹ በዚ ምኽንያት ድማ ፕሬዝዳንት አማኑኤል ማክሮን ሂዝቦላህ ወቒሱ እቲ ብኢራን ዝድገፍ ዕጡቕ ጉጅለ ሂዝቦላህ ብድሕሪ እቲ ፍጻመ ከም ዘሎ ብምግላጽ ነቲ ክሲ ነጺግዎ ዝኸበርኩም ተዓዘብትና ንሕጂ ዝበልናዮም ዜናታት ኣብ ዝዛዚምና ኣለና ኣብ ዘለኹም ሰናይ ግዜ እንዳተመነና ኣብ ዝቕፅል ቪድዮታት ክበጽሓኩም ሳብስክራይብ ዘይገበርኩም ሳብስክራይብ ክትገብሩ ብኸብሪ ንዕድም